الو، السلام عليكم. كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ الصحة لاباس؟ نتوما المشاهدين ديالي، احبائي، اصدقائي اللي متابعني كامل، نتمنى من الله سبحانه وتعالى تكونوا على خير وبخير. نعمل لكم هذا الفيديو رائع في مدينة طنجة. دائما ملي كندخلوا لطنجة نتوما عارفين حنايا دائما، يعني اي حد كيدخل على طنجة كيدخل في الوقيته الظهر ولا وقيته العصر ضروري كيصلي في هذا المسجد رائع روعه. ملي كنكملوا منه مسجد كيحمق ويهبل، من دائما انا كيعجبني. ايوا هادشي اللي كاين. انا شوية مروحة بعد السخانه، الشتا، البرد، الحمد لله. دائما كنعمل نجوزو من هذا المسجد هذا، طنجه الحبيبة العتيقة رائعة، طنجه العالية. دائما كندخلو كنصليو في هذا المسجد والو اللي عاد نبداو الحركة ونفطرو، نصليو، كنفطرو ونصليو. لان ملي كان انا ملي كنمشي، وكنت كنمشي بزاف، كانت باقا طنجه ما قديمة، كنت دائما كنمشي في الصباح كنفطر، كيجي وقيته الظهر كنمشي نصلي في هذا المسجد رائع. عاد كنطلع للمدينة العتيقة، كندخل المدينة الجديدة القديمة، سوق برا وديك انتم كتشوفوا شهوة في الدنيا، لا بالاعشاب ولا بكل شيء، ولا بالخبز ولا ببغرير ولا بالرغايف ولا ملاوي كي كتقولوا نتوما. جميل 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 بزاف، الخضر والفواكه. انا كنحمق على طنجه، كتعجبني طنجه بزاف لان جات عالية، وديك العلو اللي جات عالية وجات على البحر، هذاك هو اللي كيهبلني فيها. كيف كتفتح الطاقة وكتفتح البيبان كتشوف نسمه البحر ونسمه الهواء نقي. وهاد الناس طبيعيا كيجيبوا الشيء الخضار والفواكه والربيع وكل شيء طبيعي من البادية، وكل شيء رائع. الحمد لله كاين الغلا، ولكن ما عندنا ما نعملو، الظروف هي هادي وازمات كيجوز الازمات على الدولة وكيتقصح فيها حتى الشعب. الحمد لله ما عندنا ما نعملو. انتم كتشوفوا. اما الزيتون يا سلام على الزيتون، كتحمقني دائما. كنا وخصوصا في رمضان الشباكيه والزيتون كيجيو من طنجه، لا ماما ولا با الله يرحمهم ويسكنهم جنة الخلد ويرحم المسلمين في هاد العواشر. دائما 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 الحمد لله على كل حال. كنجيبو من تما الزيتون، هو دائما كتجبر عندنا الزيتون طنجه، يعني كنفتح النبيره كنعرف انا زيتون طنجه. واش كيقولوا له، اللحوم والدجاج وتما كلشي والاحوات لان كلشي كيطلع من المرسى كيشعل. هانتوما كتشوفوا بعينكم كلشي كيشعل، كلشي كيحمق سبحان الله. الله يزيدنا من النعيم، وربي هو يحرك القضية حتى الناس يتمتعوا بكل شيء، فهمتيني؟ فهمتوني يا اخواتي؟ هادشي اللي باش نقول لكم. نتوما كتشوفوا الدنيا كتحمق وتهبل ومن خيراته، وخصوصا اما من ناحية المسائل ديال اللباس التقليدي وهادي، شفت انا شي كيحمق. حتى مرة اخرى ونعمل لكم فيديو في اللباس التقليدي ان شاء الله. وهانتوما كتشوفوا معايا، انا كنساريكم معايا. بعدا هادي كتهبط، هادي كتهبط من هنا الا حتى كتوصل للميناء للموي كاملة. هاد البلاصة د الحوت كتحمق، اللحام كلشي والنظافة، كلشي نظيف، كلشي كيشعل، فهمتوني؟ نتوما كتشوفوا الزياتين كيشعلوا. اما اللحوم كتحمق، كلشي كتشعل، كلشي طريب. انا ما تقولوش راه كاين، راه حتى هذاك الفقير راه كياكل، ما يقدرش يبقى بلا شي، لان اللي عنده ما يقدرش يخلي الفقير يبقى بلا شي. ونطلبوا الله سبحانه وتعالى تعاونوا مع بعضياتكم باش نعيشوا كاملين وما يبقاش مشتق حتى شي حد من شي حاجة. الغني وعملوا لي ال like وعملوا لي اشتراك وعملوا لي اللايكات باش يوصل الفيديوهات ديالي للناس، باش يطلعوا الفيديوهات ديالي ويوصلوا للناس ويعرفوا شنو كنبغي نقول وعلى من كنتكلم. يعني انا كل ما عندي كنتكلم على هاد الازمة وكنتكلم على هاد الفقر وكنتكلم على الحاجة. راه ما تظنوش بان راه ما كاينش الفقر، راه كاين الفقر، كاين الناس اللي ما كتجبرش ما تاكل ولا باش تعيش. ما كايناش. اتصلت، انا كنتصل بالناس ما كنجبروا ما عندهم حتى باش حتى لا ما يقدموا ولا ما ياخروا، فهمتوني؟ الناس كتبكي ما عندهاش باش تقدم ولا ما تاخر، ولكن ما كيخرجوش يسعاو، ما كيرضاوش. فتمتعوا معايا شوية بهاد المناظر مزيونه ومناظر جميله. من بعد كملنا وتارينا مزيان ودخلنا لهاد ال restaurant، جات على البحر، كتحمق وتهبل، فيها الفواكه البحر، فواكه البحر رائعة وحتى اثمان مناسبه. يعني ما تقولوش بان نمشي نعطي الملايين ولا في هذه، لا، اثمان مناسبة واثمان جميلة وفيها وكل شيء طري، كل شيء طري. هذا ال restaurant هذه كل شيء طري فيها وكل شيء جميل، وعجبتني بصراحه. غادي نعاود ان شاء الله نمشي ليها، عجبتني بزاف بزاف بزاف. وبغيناش نهضروا فيها لان الناس ما كنا العائلة مجموعه، ما بغيناش نهضر، ما بغيتش نهضر، وحتى من بعد نعمل الصوت خارج المنطقه. ما كتجي شوية ناقصه، الناس كياكلوا الهدوء وانتينا لا كتعاود قصة حياتهم. ايوا هادشي اللي كاين. فعملوا لي like، عملوا لي اللايكات، راه ما كتعملوا لي شي لايكات. بارطاجيو لي الفيديوهات ديالي، تابعوني، عملوا لي اشتراك. الله يجازيكم بخير، الله يرضى عليكم، الله يفرج لكم الرضا. وهادشي اللي كاين. هانتوما كتشوفوا الدنيا كتحمق، بلادنا كتحمق، بلادنا كتحمق وتهبل، فهمتوني؟ لا من واكل ولا من الشرابات ولا من الاحوات ولا من اللحم ولا من الاعشاب ولا من الربيع ولا من النعناع ولا من كل ما يخطر لك على البال كاين موجود. كل ما يخطر لك على البال يكون موجود، كاين موجود صراحه. فالله المستعان، يعاوننا ويعاونكم. وتابعوني، تبعوا معايا حتى لاخر الفيديو ديالي، وهانتوما غادي تشوفوا كل شيء، وان شاء الله نعمل لكم غير حاجة زوينة بحول الله.